مرحبا بكم جميعا وحياكم الله. الحمد لله الذي خلق الزمان واصطفى منه ما شاء، ومما اصطفاه منه سبحانه وتعالى هذه الأشهر الحرم، فقال: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. أيها الإخوة والأخوات، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، ونحن في شهر من الأشهر الحرم، إنه رجب، وذو القعدة وذو الحجة والمحرم 3 الأخرى. قال عليه الصلاة والسلام: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض، السنة 12 شهرا منها 4 حرم 3 متواليات، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم، ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. هذا الحديث الصحيح والمتفق عليه يبين لنا أن هذه الأشهر 4 رجب أحدها لكنه منفصل عن ال3 الأخرى. سميت الأشهر الحرم لأمرين: أولا لتحريم القتال فيها إلا أن يبدأ العدو، فإذا بدأ العدو قاتلناه. ثانيا لأن حرمة انتهاك الحرام أشد في هذه ال4 من غيرها. الحرام حرام وقت ما كان، لكن في الأشهر الحرم أشد إثما وأغلظ. وقد نهانا الله تعالى عن ارتكاب المعاصي في هذه الأشهر، فقال: فلا تظلموا فيهن أنفسكم، مع النهي عن الظلم عموما طيلة السنة، لكن في هذه الأشهر أشد. وقال قتادة رحمه الله في قوله تعالى: فلا تظلموا فيهن أنفسكم، إن الظلم في الأشهر الحرم أعظم خطيئة ووزرا من الظلم فيما سواها، وإن كان الظلم على كل حال عظيما، ولكن الله يعظم من أمره ما يشاء. وقوله فلا تظلموا فيهن أنفسكم تبيين لحق الله سبحانه وتعالى، وأنه لا يجوز الاعتداء على حقه، وأن الاعتداء على حقه ظلم للنفس، لأن الإنسان يريدها المهالك والعذاب ويعرضها لسخط الله إذا ارتكب المعصية، خصوصا في هذه الأشهر الحرم، وبالتالي يكون قد ظلم نفسه وأوردها موارد الهلاك. وأيضا فإن هذا الشهر، شهر رجب، من جهة اللغة الرجب، الراء والجيم والباء تدل على دعم شيء بشيء وتقويته، ويقال في اللغة: رجبت الشيء إذا عظمته، فسمي رجبا لأنهم كانوا يعظمونه، وقد عظمته الشريعة أيضا. وكان أهل الجاهلية يسمون شهر رجب منصل الأسنة، منصل الذي ينزع النصال، ينزع الأسنة هذه وينصلها، ينزعها. فجاء في حديث أبي رجاء العطاردي قال: كنا نعبد الحجر، فإذا وجدنا حجرا هو أخير منه ألقيناه وأخذنا الآخر. هذه طريقة الجاهلية. فإذا لم نجد حجرا جمعنا جثوة من تراب، يعني كوما من تراب، ثم جئنا بالشاة فحلبناه عليه ثم طفنا به. يعني منتهى الجهل والتخلف والشرك. قال: فإذا دخل شهر رجب، هذا موضع الشاهد، قلنا منصل الأسنة
فلا ندع رمحا فيه حديدة ولا سهما فيه حديدة إلا نزعناه وألقيناه شهر رجب. الحديث هذا في صحيح البخاري. فكان أهل الجاهلية يعظمون الأشهر الحرم وخصوصا رجب ولا يقاتلون فيها. وقد جاء في السنة تسميته برجب مضر لأن قبيلة مضر كانت تعظم هذا الشهر أكثر من غيرها، وقيل إنها كانت لا تغيره فتبقيه في وقته ولا تتلاعب به كما كان العرب يفعلون بحسب حالة الحرب عندهم. وهذا هو النسيء، التقديم والتأخير والتلاعب الذي قال الله تعالى فيه: إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. شهر رجب له في مكان له في نفوس المسلمين مكانة، لأنه من الأشهر الحرم التي أمرنا الله سبحانه وتعالى بتعظيمها وأن لا نعصيه فيها، وأن نجتنب ما يغضب الله سبحانه وتعالى. طبعا بعض الناس لهم أسفار في هذا الحر، ولهم يعني أنواع من الأعمال. المهم أن يكون الإنسان مبتعدا عن معصية الله. وطبعا الشهر هذا من الظلم فيه الابتداع، يعني أن واحد يعمل فيه بدع ما أنزل الله بها من سلطان، اختراعات في العبادات. فلا يجوز أن نخصص شهر رجب بعبادات لم ترد فيه. ومن كثرة البدع في رجب ألف الحافظ بن حجر تبيين العجب فيما ورد يعني من البدع عند الناس في رجب. وكثير من أهل البدع يعتقدون أفضليات معينة لأيام معينة في رجب، أو يخصونه بعبادات معينة دون دليل، واتخاذ موسم غير المواسم الشرعية. يعني مثلا رمضان موسم شرعي مثلا، محرم في الصيام موسم شرعي مثلا، 10 ذي الحجة موسم شرعي مثلا. إذا واحد اخترع موسما شرعيا وقال مثلا ليالي ربيع الأول هذه فيها فضل عظيم، وهذه ليالي المولد وفيها عبادات ونعمل، يجي على رجب يقول هذه يعني بعض ليالي رجب هذه لها يعني مكانة خاصة أو لها أفضلية معينة، وأول جمعة من رجب هذه فيها عبادة معينة، اختراع. 8 شوال يسموه عيد الأبرار، اختراع. وهكذا. فتخصيص بعض أيام رجب بأعمال ما وردت في الدين هذا ظلم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم. لأن الله عز وجل الذي خلق الزمان هو الذي يخصص، هو الذي يشرع. ما يجوز نحن نشرع ونفضل أيام على أيام الله ما فضلها. من خالق الزمان؟ الله. من الذي له حق التفضيل في الأيام؟ الله. من الذي له حق أن يشرع عبادات معينة في أيام معينة؟ الله. فالذي يخترع عبادات يتعدى على حق الله في التشريع. الذي يعتقد فضل أيام معينة ما جاء بها الشرع يعتدي على حق الله في التفضيل. إذن يجب أن نجتنب هذه العبادات. طيب لو واحد قال الآن إيش القول في قضية صيام رجب؟ هل ثبت شيء في فضل صيام رجب؟ لم يثبت في فضل صيام رجب شيء صحيح. فتخصيص بعض الأيام منه بالصيام اعتقادا لفضله على غيرها لا أصل له في الشرع. وابن حجر رحمه الله ذكر أنه لم يرد في فضل شهر رجب ولا في صيامه ولا صيام شيء منه يعني معين، ولا في قيام ليلة مخصوصة فيه حديث صحيح يصلح للحجة، ما ورد. والأحاديث التي وردت في فضل صيام رجب أو أيام معينة من رجب ضعيفة بل موضوعة،
لا يعتمد أهل العلم على شيء منها، وليست عندهم بثابتة. وكل حديث في ذكر صيام رجب وصلاة بعض الليالي من رجب كذب مفترى، كما ذكر ابن القيم رحمه الله في المنار المنيف. وأهل العلم بيّنوا حكم صيام 27 من رجب وقيام تلك الليلة، وأن هذا التخصيص بدعة. طيب ما هو يعني رجب بالنسبة للصيام في رجب نقول مثل الصيام في بقية الأشهر، تصوم اثنين وخميس، تصوم الأيام البيض، تصوم يوما وتفطر يوما. إذا كنت تفعل ذلك في بقية الأشهر افعله في رجب، لا مانع. طيب بعض الناس يصوم رجب وشعبان ورمضان. إذا شعبان ورد فضل في الصيام في شعبان، كان النبي عليه الصلاة والسلام يصوم أكثر شعبان، لكن هل كان يصوم أكثر رجب؟ لا. هل كان يصوم كل رجب؟ لا. فالصيام فيه كالصيام في غيره، والأيام البيض والاثنين والخميس إلى آخره. طيب العمرة في رجب، النبي عليه الصلاة والسلام اعتمر 4 مرات كلهن في ذي القعدة. وتخصيص رجب بالعمرة أيضا ما ورد عليه دليل. وابن العطار رحمه الله الشافعي ذكر يعني انتقادا، قال أنه بلغه عن بعض الناس يعني في مكة أو يأتون مكة ويكثرون من العمرة في رجب، قال وهذا مما لا أعلم له أصلا، فلم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم تخصيص رجب بالعمرة. ولكن ثبتت عمرة في رمضان، ثبت فضل العمرة في أشهر الحج، في شوال ذو القعدة وذو الحجة ثبتت. لكن أو عائشة رضي الله عنها قالت ما اعتمر رسول الله صلى الله عليه وسلم في رجب قط، والحديث البخاري مسلم. ما اعتمر في رجب قط. طب لو واحد قال أنا يا أخي رايح أعتمر في رجب لأن تيسر لي، يعني وجدت حجزا في رجب، استطعت أخذ إجازة في رجب، ما في مانع. إذن هذا ما ذهب لعمرة في رجب يعني تخصيصا لرجب بالعمرة، لكن لأنه تيسر له في رجب، استطاع يأخذ إجازة في رجب، وجد حملة للعمرة في رجب، صار معه فلوس في رجب، ما في مانع، ما في مانع، تيسر له. طيب ما هو موضوع العتيرة؟ العتيرة كانت تذبح يعني أيام الجاهلية في رجب، يعني جعلوها أمرا معتادا عندهم، يعني كالأضحية. وقد اختلف العلماء في حكمها لاختلاف الأحاديث الواردة فيها، فمن الأحاديث ما أمر بها ومنها ما نهى عنها. وقال بعض العلماء إن أحاديث الأمر بها والترخيص كانت في الأول ثم نسخت، ونهى النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك، كما جاء في حديث لا فرع ولا عتيرة رواه البخاري ومسلم. إذن العتيرة اللي هي الذبيحة الرجبية منسوخة ولم تثبت، فإذن نحن لا نعملها. طيب الابتداع في الدين طبعا من الأمور الخطيرة. نحن ما نبتدع، نروح نقول أول جمعة في رجب بين المغرب والعشاء تصلوا 12 ركعة، أول كذا من رجب تعمل. من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وبعض الناس يخترعوا صلاة الرغائب في شهر رجب اللي في أول جمعة من رجب بين صلاتي المغرب والعشاء، أو أول خميس من رجب، وكل هذا من البدع. كما قال النووي رحمه الله في كتاب المجموع، قال الصلاة المعروفة بصلاة الرغائب في أول جمعة من رجب كذا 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 كذا، قال بدعتان ومنكران قبيحتان، ولا يعني يغتر بذكرهما في كتاب قوت القلوب وأحياء علوم الدين. وقال فإن كل ذلك باطل، هذا ذكره الإمام النووي رحمه الله. بل قال قاتل الله واضعها ومخترعها، فإنها بدعة منكرة من البدع التي هي ضلالة وجهالة.
إذن هذا بالنسبة لموضوع الاختراع العبادات. الأخ علي من الجزائر